بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي، إن شاء الله سنواصل من قراءتنا في الشعب الثالث عشر. تفضل أخي. إخوتي الأوفياء الأعزاء، بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي الأوفياء الأعزاء، كان فيما مضى مريدون كثيرون جدا ينتمون إلى شيخ جليل في بلد من البلدان، فقلقت منهم رجالات الدولة فيها خوفا من تعرضهم لأمور السياسة، فأرادوا تشتيت جماعة الشيخ، فقال لهم: ليس لي إلا مريد واحد ونصف مريد لا غير، وإن شئتم نقم عليهم التجربة والاختبار. تجربة. وإن نقيم شئتم نقيم عليهم نقم عليهم التجربة. التجربة والاختبار. نصب الشيخ خيمة في ضاحية من ضواحي المدينة، ودعا الألوف من مريديه إلى هناك، ثم أمر بقوله: سوف أجري امتحانا، فمن كان حقا مريدي ويطع أمري فسيمضي إلى الجنة. فدعاهم إلى الخيمة واحدا إثر واحد، إلا أنه ذبح خروفا بطريقة خفية، وبدا للمريدين كأنه ذبح أحد مريديه الخواص وأرسله إلى الجنة. وما إن رأى ألوف المريدين جريان الدم من الخيمة إلى الخارج تراجعوا عنه ولم يسمعوا لأمره، بل رفضوه وأنكروا عليه، إلا رجلا واحدا قال: ليكن رأسي فداء له. فذهب إليه ثم أعقبته امرأة. أما الآخرون فتفرقوا عنه، فقال ذلك الشيخ لرجال الدولة: ها قد شاهدتم أن لي مريدا ونصف مريد. يعني هو كان يعرف هذا. طبعا هذه حادثة مهمة جدا فيها بعض الدروس. يعني الآن هو كان يعرف أن الذين يلتزمون به التزاما حقيقيا ليس إلا واحد وامرأة فقط، ومن أجل هذا عمل هذه التجربة. الذي بكل صداقة يوافق. كان طبعا هنا علينا أن نأخذ الدروس بشكل صحيح. مثال شيء في شيء لا يتوافق مع الشريعة، ليس المقصود أن تطيع الشيخ في أي شيء كان، لكن هذا تجربة. الذي كان يرى إذا كان ينتمي إليه بما يتخيل في شخصه من كمالات وفضائل، أو يلتمس منه بعض الفوائد، عندما رأى أنه سيضره أو سيختم حياته، ربما سيسبب الموت له، كلهم تفرقوا. لكن هنا الأستاذ يستخرج أي معنى منه، يقول: أما نحن فنشكره تعالى ألف شكر وشكر، إذ لم تفقد رسائل النور إلا طالبا ونصف طالب في امتحان أسكيشير. في السجن. الإنسان عندما يعاني من منهج أو من مثال من دخوله في خدمة إيمانية أو كذا، دخل السجن أو عوقب أو كذا، لا بد أن لا يترك. الدرس المهم هنا، مهما كنت تعاني، مهما كنت تجرعت لمصائب، لا ينبغي أن تترك. ولكن هنا النقطة التي ينبغي أن نميزها. طبعا في زمن السابق كانت الطرق الصوفية كانت تعتمد على الأمر والالتزام الكامل للشيخ. هو يأمر أنت تنفذ بدون تفكير. إذا كان الشيخ صافي ولا عنده أغراض ولا عنده أنانية، هو لا يأمرك إلا بالخير. ولكن في زماننا هذا من ناحية أخرى، الأستاذ يقول: زماننا ليس زمن الطريقة الصوفية، لأن كثير من الناس ربما لا تجد بهذا الصفاء. ربما إذا تسلم نفسك إليه تماما، إذا تتبعه بدون مراقبة بدون تدقيق، ربما هذا يؤدي لأخطار كثيرة لك. هذا الزمان من ناحية أخرى وقت الحقيقة، ليس زمن الشخصية. الشخصية كما يحدث قد تكون مخطئة،
قد تكون تقع في، قد تنخدع، قد تخوف، قد يحصل أشياء أخرى كثيرة. يعني هنا المقصود طبعا في الزمن السابق كان الصفاء، وكان الناس يرشدون مريديهم إلى الطريق الصواب. ولكن في هذا الزمان خاصة الإنسان ربما يقع في الأخطار كثيرة. هنا ماذا يقصد الأستاذ؟ أي درس يستنبط لنا؟ يقول: أما نحن فنشكره تعالى ألف شكر وشكر، إذ لم تفقد رسائل النور إلا طالبا ونصف طالب في امتحان أسكشير. يعني الذين تخلوا عن رسائل النور بدخولهم السجن، نحن نعاني من هذا، نحن تعرضنا لمشاكل ومصاعب، إذا نترك. يعني لم يحصل إلا ربما واحد أو اثنين. يعني طبعا هنا يقول واحد ونصف واحد، يعني بمعنى لأن رسائل النور تعطي اطمئنان كامل، وتعطي ثقة حقيقية، لأنك أنت لست معتمد على الشخصية، بل أنت معتمد إلى الحقيقة التي تشاهد براهينها في نفسها. يقول من أجل هذا: أما نحن فنشكره تعالى. طبعا هذا في رسالة أخرى الأستاذ يبين سبب انهزام كثير من المناهج أمام هذه الفتن الحالية. يعني هناك أسباب، هم في حقيقة الحال هاجموا على طلاب رسائل النور أيضا ليهزموهم بهذه الطرق. يعني عندما يشوه الصورة المنتسبين، هناك أشخاص قد قاموا بأعمال حتى ربما من الرؤساء الذين كانوا يقودون التيار، يقودون المنهج، يعني إظهار أخطائهم. إذا كان إنسان منتسب إليه بحسن ظنه ويتبعه بكل تسليمية، يعني هذه التسليمية تنفصم إذا كان رأيت فيه الأخطاء وفيه رأيت الفساد. ولكن منهج رسائل النور من أهم ميزة فيه أنه لا يعتمد على الأشخاص. أنت لست تقرأ رسائل النور حتى اعتمادا على الأستاذ، حتى بحسن ظنك للأستاذ ولا لأي شخص من طلاب رسائل النور، بل هو وسيلة فقط لتذويقك. ربما هذا الذي ذوقك هو ربما يترك، أو ربما يقع في فساد، ربما يظهر لك فساده. هذا الفساد يعود لشخصه، ولكن هو دلك على حقيقة علمية قيمة جدا وفيها الدلائل، وهي بذاتها قوية. يعني قوتها لا تأخذها لا من مؤلفها ولا من منتسبيها ولا من كثرتهم ولا من مقبوليتهم. المقبولية تجدها أنت، القوة تجدها في رسائل النور بذاتها. يعني هي تبين حقائق، يعني لا تحتاج أن تكون تحسن الظن للمؤلف ولا للذين يترأسون في هذه المنهج أو يتقدمون. لا داعي لهذا. هي بذاتها تظهر لك قوتها، يعني لأنها منتسبة للقرآن ولأنها تبين الحقائق بكل وضوح وإثبات. الذي يراها بهذا الشكل، ولو حتى الأستاذ يقول ولو كنت أنا أيضا عرضت رسائل النور، أنتم لا ينبغي أن تتركوها، لأن هي حقيقة إيمانية، حقيقة قرآنية، حقيقة مثبتة تثبت العقول، يعني تثبت المسائل وتقنع العقول. من أجل هذا الذي يعتمد على الحقيقة التي لا تتزعزع وتأخذ قوتها من نفسها لا يمكن ينهزم. والذي كان دخل في أي منهج اعتمادا على الشخص الفلاني أو على الشيخ، هو يحسبه من أولياء الله الصالحين. إذا رأى منه فساد، إذا رأى منه شيء ليس جيد، ربما يترك ويعني يخسر هذه الأشياء أيضا. ولكن منهج رسائل النور بفضل الله تعالى يعني الذين يتبعون رسائل النور لا يعتمدون ليس بحسن ظنهم للأشخاص، بل برؤيتهم الحقيقة في رسائل النور، يستفيدون منها ويفيدون لغيرهم. حتى كان من هذه الناحية، يعني أعداء الدين كانوا يشوهون الصورة بشكل رهيب جدا. صورة الأستاذ، حياته أو أوضاعه، كانوا يظهروها للناس كأنه مفسد، كأنه يظهر مشاكل في البلاد وهكذا. يعني مع تشويه هذه الصورة رسائل النور انتشرت بقوتها التي تحملها بنفسها.
أحكي لكم في هذا مجال يعني كذكرى. أحد الإخوة كان في مدينة أرزنجان رحمه الله، كان إمام متقاعد. حكانا هذه الذكرى من حياته هو. يقول: كنت أنا إماما في عهد الأستاذ ما زال في الحياة في ذلك الوقت، الأستاذ توفي 1960. يقول: كنت إمام في مسجد، وكنت أقرأ رسائل النور وأستفيد منها، ولكن كنا ننشرها بدرجة ضيقة جدا، لا نستطيع، لأن كثير من الناس يعني لا يلتزمون أو لا، لأنهم يخافون، أو تشويه الصورة من قبل الجرائد والصحف كثيرة جدا. كثير من الناس لا يقتربون، وخاصة في ذلك الوقت في السجن، في محاكمات مستمرة في ذلك الوقت. كثير من الناس لا يعرفون رسائل النور، والذي يعرفوه أيضا ربما يعرفوها بشكل مشوه وخاطئ. يقول: كنت إمام في المسجد وأنا أقرأ رسائل النور وأستفيد منها. يقول: كان شخص أحد الإخوة الذين يلتزمون المسجد أكثر من كل الناس، وما كان يترك مكان خلف الإمام، ما كان يتركه لأحد، دائما كان يأتي قبل الناس كلهم. هكذا شخص طيب وما شاء الله ملتزم. يقول: يوم من الأيام خرجنا بعد الصلاة، خرجنا معه من المسجد نمشي مع بعض. هذا الأخ الطيب يقول: قال لي: هذه الحكومة ألم تجد حبلا لتشنق هذا الشخص؟ قلت: أخي، عن أي شخص تتكلم أنت؟ من تقصد أنت؟ قال: أقصد سعيد النرسي. لماذا لا يشنقوه؟ لماذا لا نتخلص منه؟ هذه الحكومة مقصرة في الإجراءات. قلت له: يا أخي، هل أنت تعرف هذا الشخص؟ هل رأيته؟ قال: لا، لم أره. قلت: طيب، لم تره، هل قرأت كتبه؟ ماذا يبين في كتبه من مسائل؟ قال: حتى لم أقرأ كتبه. طيب، هل تعرف أحد من طلابه الذين يقرأوا الكتب ويستفيدون من علومه؟ هل تعرف أحد منهم؟ قال: لا، أيضا لا أعرف أحد منهم. أخي، أنت لا تعرفه، ولم تقرأ كتبه، ولا تعرف أحد من طلابه، كيف تحكم على أن هذا الشخص يستحق أن يشنق، وتتهم الحكومة لماذا لم تشنقه؟ يعني أنت لا ترى ما عذبوه سنوات طويلة من سجن ومحاكمة ونفي؟ لا تكتفي بهذا، أنت تريد أن تشنقه الحكومة. من أين وصلت لهذه الفكرة أنت؟ يقول: عندما سألته قال: يعني كيف، لماذا، من أين؟ ألا تعرف الجرائد ماذا تكتب عنه؟ ألا تسمع في الجرائد أنه يظهر مشاكل في البلاد ويفسد البلاد، يقوم بفساد وكذا؟ يقول: عندما أعطاني هذا الجواب قلت: أخي، أرجوك أسألك السؤال الأخير، ما رأيك عن أصحاب الجرائد في تركيا؟ هل هم أناس طيبون محبون الدين والوطن صالحون؟ ماذا ترى فيهم؟ ما رأيك عنهم؟ قال: والله كلهم منافقون، كلهم أعداء الدين، كلهم خونة الدين والوطن، أصحاب الجرائد. قلت له: يا أخي، أنت تقول هم أعداء الدين، هم منافقون، الذين يملكون الجرائد، الذين يوجهون الجرائد يديروها. أنت تقول هم منافقون أعداء الدين وخونة الدين والوطن. أنت تقول هذا، وأنت تحكم بقولهم، برأيهم، تحكم على عالم ضحى حياته في نشر الحقائق الإيمانية، في الحفاظ على القرآن والإيمان. أنت تتهم الحكومة لماذا لم تشنقه؟ كيف وقعت في هذا الخطأ يا أخي؟ يقول: عندما قلت له هذا ضرب يده في رأسي هكذا. أنا كيف عملت هذا الخطأ؟ طيب، كيف عمل هذا الخطأ؟ كيف عمل؟ إن في البيان لسحر. البيان، الإنسان يتابع أي شخص، يتابع أي جريدة، يتابع أي موقع، يعني ينصبغ بأفكاره شاء أم أبى. يعني ربما أنت تقول: أنا أتابع فقط لأطلع، أعرف ماذا يقول، ماذا يفكرون، ولكن شيئا فشيئا هم يسوقوك لأفكارهم، وتنصبغ عليك أفكارهم. الإنسان طبعا كما في الحديث الشريف، يعني الإنسان عليه أن يراقب من يخالل،
يعني من يجالس، المجالسة أكثر الآن تكون أكثر من مجالستك الشخصية، تكون تنصبغ بأفكار الناس، بأفكار الكتاب في الجرائد أو في المواقع أو في محاضرات وهكذا. الإنسان عليه أن يراقب حقيقة، ليس هكذا عشوائيا. يعني حتى أحيانا الإنسان يقول أنا أستمع فقط، يعني أرى أفكاره فاسدة ولكن أريد أن أطلع كيف فيه من أمور وهكذا. ولكن الإنسان قد يقع في الخطأ، وقد يحكم بدون أن يشعر، قد يحكم بحكم خاطئ جدا كما وقع في هذا الأخ. يقول بعد هذا الأخ بدأ يقرأ رسائل النور واطلع عليها، لأن قوتها في ذاتها، لأنها تبين حقائق تقنع جميع العقول، والحمد لله توصلها إلى كثير من الناس. إذا هذه القوة الإيمانية أو هذا الالتزام الذي شاهدته في ذاتها لا يمكن ينفصم، ولو تشويه الصورة، ولو معاناة، ولو مصاعب ومتاعب. نعم. أما نحن مرة أخرى، أما نحن فنشكره تعالى ألف شكر وشكر، إذ لم تفقد رسائل النور إلا طالبا ونصف طالب في امتحان أسكي شهر ومحاكماتها، بخلاف ذلك الشيخ في السابق، حيث انضم إلى الطلاب 10,000 شخص بدلا من الواحد والنصف الضائع، وذلك بفضل الله ثم همة وجهود أبطال إسبارتا وحواليها. يعني هم همتهم، جهودهم، ثباتهم، يعني هم دخلوا في السجن وما زالوا يثبتون على أمرهم وينشرون الحقائق في السجن التي حقيقة تقنع العقول. وأيضا من ناحية أخرى في المحاكم، الذين يدققوا الرسائل ليجدوا فيها الجرم، هم يدققوها بهذه حسب وظيفتهم. كثير من الحكام، كثير من أهل الخبرة، حتى يجدوا، هم فوضت لهم رسائل النور ليجد فيها ماذا فيها من جرم. بتدقيقهم أصبحوا طلاب النور. كثير جدا من الناس هكذا تعرفوا على رسائل النور بهذه الوسائل. يعني النور لا يخفى، يعني من أجل لأن هو يدققها ليجد فيها الأخطاء. هو قيل له فيها أخطاء وفيها جرائم، فيها أشياء مضرة للبلاد، هو يدققها بهذا النظر وبهذا الالتزام. ولكن الإنصاف، الضمير يرى. عندما من أجل هذا المحاكم صارت وسيلة، والسجون صارت وسيلة جدا للتعرف على رسائل النور. وبإذن الله لن يضيع الكثيرون في هذا الامتحان بهمة أبطال شرقي البلاد وغربيها، بل نضم بدلا من الضائع الواحد 10 أشخاص. باسمه سبحانه كان فيما مضى شخص غير مسلم قد وجد وسيلة لبلوغ مرتبة خليفة الشيخ ضمن السير والسلوك في طريقة صوفية، وشرع بوظيفة الإرشاد. وعندما بدأ مريدوه الذين يتولى تربيتهم بالرقي الروحي، كشف أحدهم أن مرشدهم هذا في منتهى السقوط والتردي. هو غير مسلم، يعني الشيخ في هذا يعني وجد وسيلة أيما كانت، يعني يكون خليفة للشيخ من مشايخ طرق الصوفية، وبهذا أصبح هو الشيخ. ولكن أحد الأشخاص من الذين يتولى تربيتهم هو يذكر الله. طبعا هذا الشيخ ولو غير مسلم، هو يعني حفاظا على مكانته يقول لهم اذكروا كذا، افعلوا كذا، افعلوا كذا. هذا المريد بدأ يرتقي في مراتب الكمالات من ذكره، من ما يعمل من أذكار ورياضات روحية، ولو كان بتوجيه غير المسلم. هو لأنه يعمل رياضات روحية أو أذكار وقراءة القرآن وهكذا، عندما ارتقى في مراتب الكمالات ماذا حصل؟ نعم، كشف أحدهم أن مرشدهم هذا في منتهى السقوط والتردي. إن الله تعالى كشف له أن هذا الشيخ الذي يربيكم أو يسوقكم أو يوجهكم هو غير مسلم، وجده في منتهى السقوط والتردي. ثم أدرك ذلك الشخص أيضا بفراسته أنه قد كشف حاله، فقال لذلك المريد: لقد عرفتني إذن. قال له المريد: ما دمت قد بلغت هذا المقام بإرشادكم
سأجلك وأوقرك بعد الآن أعظم من قبل. وبدأ بالتضرع إلى الله العلي القدير أن يهدي مرشده إلى سواء السبيل حتى أنقذه الله مما فيه وفاق مريديه كلهم في يعني الرقي هذا الذي كان غير الروحي. مسلم، مريده يعني الذي كان يوجهه، طبعا هو غير مسلم كان، ولكن الله تعالى كشف له أن الذي يوجهه ويربيه هو غير مسلم، ولكن الشخص الذي كان خادعا عرف بفراسته أنه كشف حاله، وقال لمريده، قال أنت عرفت بحقيقتي، قال أنا سأحافظ عليك أكثر، يعني بمعنى دعا الله أن يهديه، لأن كان وسيلة، ولو كان بالنية ربما فاسدة أو لا نعرف بأي سبب كان، ولكن كان وسيلة، كان السبب لهذا، من أجل هذا لم يتركه، بل دعا الله، تضرع لله تعالى أن يهديه إلى الطريق المستقيم. نعم. حتى أنقذه الله مما فيه وفاق مريديه كلهم في الرقي الروحي، فظل مرشدا حقيقيا لهم. إذن يكون المريد أحيانا شيخا لشيخه. فالفضل والسبق إذن هو أن لا يترك الطالب أخاه عندما يراه طبعا هذه الحوادث يعني هي تذكر هكذا، يعني المهم القصة، يعني قد حصلت أما حصلت يعني ربما، لكن الحصة ما هي الذي يجب أن نعتبر من هذه القصة. فالفضل والسبق إذن هو أن لا يترك الطالب أخاه عندما يراه مبتلا بفساد مهما كان، إذا تراه هكذا طالما هو مؤمن وعنده إسلام وعنده إيمان، عندما تتركه لأي شيء وجدت فيه من فساد، هذا يؤدي أن يتردى في الفساد أكثر. ولكن عندما أنت تهتم به وتعتني بتربيته، ربما بإنقاذه، تدعو الله وتبكي حقيقة، تتضرع لله تعالى، قد يكون أنت تكون وسيلة لهدايته وتنقذه بهذا. فالفضل والسبق إذن هو أن لا يترك الطالب أخاه عندما يراه مبتلا بفساد، بل يزيد أخوته معه ويسعى لإصلاحه، فهذا هو شأن الأوفياء الصادقين. أما المنافقون فيستغلون مثل هذه الأوضاع ويروجون أن هؤلاء الذين تهتم بهم كثيرا ليسوا سوى أناس اعتياديين عاجزين، وذلك إفسادا لحسن الظن القائم بين الإخوة وتهوينا لتساندهم. يعني هنا المنافقون ماذا يفعلون؟ يستغلون مثل هذه الأوضاع، يعني يظهر لك ما عند الشخص الفلاني من أخطاء، لأن هذا الذي كنت تهتم به، كنت تحسبه أخا لك، انظر ماذا فعل. بهذا الشكل يريد أن يبعد الناس من بعضهم ويزعزع الأخوة والمحبة القائمة والحسن الظن. أنت تحسن الظن، أنت تنظر إلى جهته الخيرة، هو فيه خير، فيه إيمان، حتى كما يذكر الأستاذ في رسالة الأخوة، الإيمان هو بحرمة الكعبة، والإسلام هو بعظمة جبل أحد، ولو فيه أوصاف سيئة أو ناقصة أو كسول أو كذا، أو عنده أخلاق ذميمة أو بخيل أو كذا أو أشياء أخرى، إن هذه الأشياء بالنسبة لعظمة الإسلام، بالنسبة لحرمة الكعبة، يعني الإيمان له أهمية، له قدسية بحرمة الكعبة. الذي يعادي أخاه المسلم أو يهجره، يعني هذا بمعنى أنه فضل هذه الحصيات أو هذه الأوصاف التي هي بمثابة الحصيات، فضلها على الكعبة أو فضلها على جبل أحد. يعني عنده أوصاف تأمرك بالأخوة والمحبة معه، وهي الإيمان، الإسلام في الأقل، وهناك عنده أمور أخرى جيدة، ليس الإيمان والإسلام فقط، كثير من الأشياء من الأوصاف تأمرك بالأخوة والمحبة معه، ولكن ربما أخطاء كما يذكر الأستاذ، خطأ صغير قد يجعله الشيطان الإنسي والجني، قد يجعله أمام عينك كجناح الذباب الذي يستر عنك رؤية الجبل. يعني جناح ذباب صغير، ولكن عندما تضعه أمام عينك يستر عنك
الجبل. إذا أخطاء طفيفة ربما أحيانا بتفكير الإنسان ربما يجعلها يعني ينسى حسنات أخيه، ينسى ما قام به من خدمات من وظائف عظيمة. أولا في الأقل الإيمان والإسلام أوصافه التي تأمرنا بالمحبة والأخوة. وعلى كل حال، فعلى الرغم من أضرار كثيرة تلحق بنا في المصيبة، إلا أنها قضية تهم العالم الإسلامي قاطبة، لذا فإن إن هذه لها. القضية يقول تهم عالم الإسلام قاطبة. لماذا؟ لأن هذا السجن، يعني هناك أناس سجنوا من أجل إيمانهم، من أجل نشر الحقائق الإيمانية، إذا يحاكمون من أجل هذا، وتلفت الأنظار، يعني هذه المحكمة تلفت أنظار الناس جميعا إلى هذه الحقائق. أي علم يتمسكون به حتى يواجهوا هذا العصر العصيب؟ يعني ربما هذا مجاهدة عن عالم الإسلام، لأن الهجوم على الإيمان كان خاصة في تركيا، كانت مركز الخلافة. يعني هناك تيار شديد جدا يريد أن يجعل تركيا أندلس ثاني، وهم يثبتون على الإيمان وينشروا حقائق الإيمان، ليس ثباتهم بنفسهم فقط، بل ينشروا حقائق الإيمان لينقذوا إيمان الناس، إيمان الشباب، إيمان الطلاب. يعني هذين التيارين مجاهدته حقيقة هي باسم عالم الإسلام جميعا، لأن إذا كان الإيمان هزم في هذا المكان بهذا التعرض، وهو هذا البلد كان مركز الخلافة، قلب عالم الإسلامي، كان يخيم يأس شديد جدا على جميع بلاد الإسلامية. ولكن بفضل الله تعالى، بقوته، بقوة رسائل النور، بقوة البراهين، الحمد لله هزم هذا التيار، بالعكس أظهر بلد يعتز به المسلمون. الحمد لله. وعلى كل حال، فعلى الرغم من أضرار كثيرة تلحق بنا في المصيبة، إلا أنها قضية تهم العالم الإسلامي قاطبة، لذا فإن لها قيمة عظيمة يهون تجاهها كل شيء، علما أن حوادث مشابهة لها لم تصبح ملكا للعالم الإسلامي لأسباب سياسية دينية أو أسباب أخرى. يعني ربما البعض قام بأعمال خلط فيها السياسة. إذا كان الأستاذ أدخل فيها سياسة كانت تخص تركيا فقط، لأنك عملك سياسي وتريد أن تسيطر أو تحكم السياسة التركية. هذا العمل ما كان يتعلق ببلد آخر إذا كان فيه سياسة، لأنك إذا نجحت تنجح الحكم على تركيا. ولكن الأستاذ بتجرده عن السياسة جعل مهمته، منهجه، يخاطب جميع العالم الإسلامي، حتى يخاطب جميع الناس، لأنه يبين حقائق الإيمان بأسلوب يخاطب العقول جميعا. إذا يعني مهمة رسائل النور أو منهج رسائل النور ليس علاقته بتركيا، ولا علاقته حتى بعالم الإسلام فقط، بل له علاقة بجميع الناس، لإظهار حقائق القرآن والإيمان لجميع الناس. هذا هي مهمة رسائل النور. نعم. إخوتي الأعزاء الأوفياء، إن سبب اهتمام البالغ بتساندكم وترابطكم لا ينحصر في منافعه التي تعود إلينا وإلى رسائل النور، وإنما لعوام المؤمنين أيضا ممن ليسوا ضمن دائرة الإيمان التحقيقي، فهم أحوج ما يكونون إلى نقطة استناد وإلى حقيقة ثابتة عضت عليها جماعة بالنواجذ، فيرتكزون على تلك الحقيقة القاطعة للثبات تجاه تيارات الضلالة الرهيبة، حيث تكون لهم حجة قوية ومرشدا ثابتا ومرشدا ثبتا ومرجعا لا ينخدع ولا يخدع ولا يتراجع ولا يتزعزع. يعني هنا نقطة مهمة، ماذا نبهنا؟ إن سبب اهتمام البالغ بتساندكم وترابطكم لا ينحصر في منافعه التي تعود إلينا وإلى رسائل النور، وإنما لعوام المؤمنين أيضا. يعني العوام طبعا هم كما يذكر الأستاذ في رسالة أخرى 80% من الناس ليسوا أهل تحقيق حتى ينفذوا إلى الحقيقة ويشاهدوها حقيقة ويقبلوها لأنها حقيقة. 80% من الناس ليسوا هكذا. 80% من الناس تقليد، في التقليد عوام. إذن
العوام كيف سيتمسكون بهذه الحقيقة؟ هم بحاجة أن يعرفوا أن هناك جماعة لا يمكن يتزعزعوا، لا يتركوا هذه الحقيقة مهما تعرضوا لمشاكل وسجن ونفي وهكذا. هم معرفتهم بهذا يعطيهم اطمئنان، يقولون إذن هذه الحقيقة هي ثابتة، هذه الحقيقة ولو لا أنا أفهم. وربما من العوام لا يفهم، ربما لا يقرأ، ولكن هكذا هذا يعطيه يخلصه من اليأس والقنوط. يعني الإسلام هو الحقيقة، وهؤلاء الذين ينشرون حقائق الإسلام حقائق القرآن لم يهزموا، ولو وقعوا في السجن لم يتركوا ولم يتنافسوا فيما بينهم، بل يتمسكون بحقيقة لا تتزعزع وينشروها. هذا التساند وعدم التزعزع يجعل العوام أيضا يستفيدوا من هذه الحقيقة. ولكن إذا كان هناك عدم التساند، أو هذا يتهم هذا وهذا يتهم هذا وهذا يصارع مع هذا، يعني الناس سيقولون الذين ليسوا من أهل التحقيق وينفذوا ما يوجد في الرسائل سيقولوا إذن هؤلاء جماعة كل واحد يصارع الآخر ليس فيهم خير. يعني إذن تساندنا وترابطنا في الحقيقة يظهر شخصية معنوية للعوام الذين يحتاجوا لنقطة الاستناد. مرة أخرى، إخوتي الأعزاء الأوفياء، إن سبب اهتمام البالغ بتساندكم وترابطكم لا ينحصر في منافعه التي تعود إلينا وإلى رسائل النور، وإنما لعوام المؤمنين أيضا ممن ليسوا ضمن دائرة الإيمان التحقيقي، فهم أحوج ما يكونون إلى نقطة استناد وإلى حقيقة ثابتة عضت عليها جماعة بالنواجذ، فيرتكزون على تلك الحقيقة القاطعة للثبات تجاه تيارات الضلالة الرهيبة، حيث تكون لهم حجة قوية ومرشدا ثبتا ومرجعا لا ينخدع ولا يخدع ولا يتراجع ولا يتزعزع. فمن يشاهد ترابطكم المتين وتساندكم القوي يطمئن قلبه، إذ يدرك أن هناك حقيقة راسخة لا يضحى بها ولا يغلبها شيء ولا تحني رأسها لأهل الضلالة. هو هذا يرى، يعني هو لا يرى الحقائق، هو لا يرى قوة الحقائق ولا الدلائل، هو ليس من أهل التحقيق، ولكن يرى أن هناك حقيقة لا تهدى لشيء. إذا ما كانت حقيقة تقنع العقول وتجعلها في رسوخ، ما كان يمكن هؤلاء بدخولهم السجن وتعرضهم للمشاكل كانوا يثبتوا على هذا. فمن يشاهد مرة أخرى، فمن يشاهد ترابطكم المتين وتساندكم القوي يطمئن قلبه، إذ يدرك أن هناك حقيقة راسخة لا يضحى بها ولا يغلبها شيء ولا تحني رأسها لأهل الضلالة، فيقوى إيمانه وتعمق قوته المعنوية، وينجو بإذن الله من الالتحاق بصفوف أهل السفاهة والدنيا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.